علي بعلي مقتل تفسيره فيه خفاؤه على الأرض دم فيه السماء على الأرض دم فيه السماء خلق العرش به والاستواء خلق العرش به والاستواء ألف تلك ولا تفهم باء ألف تلك ولا تفهم باء هو سر لعلي من علي في علي بعلي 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 بعد مرة شباب بعلي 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 أي سيف ضاربا رأس الكتاب أي سيف ضاربا رأس الكتاب سورة الحمد غدا أم المصاب والله سورة الحمد غدا أم المصاب سورة النجم بها بث الخطاب سورة النجم بها بث الخطاب أعلنت باكية خرق الحجاب أعلنت باكية خرق الحجاب واستغاثت آية الكرسي تدعو يا إلهي بعلي بعلي سمعني سمعني الصرخة الشاعر الأديب الأستاذ علي جعفر القطيفي خادمك حبيبي خادمك بعد مرة شباب أصحاب الحوائج هالليلة أصحاب الحوائج هلا هلا بعلي عقد المأتم في بيت الصلاة عقد المأتم في بيت الصلاة غرق الإحسان من دمع الزكاة غرق الإحسان من دمع الزكاة فزع الجوشن من نوح السمات فزع الجوشن من نوح السمات وتلى الطارق بل والعاديات وتلى الطارق بل قول والعاديات وبعد شنو اسمع وإذا زول زلت الأرض تلاها كل واد بعلي بعلي يا علي
يدري عالمي سر شجوني لعلي أبدا طول سنيني. شنو أيها العالم لا لم تفهموني، أيها العالم لا لم تفهموني، هذه فلسفتي فاستمعوني، هذه فلسفتي فاستمعوني. إننا نوك على العد لقتلنا حين ندعو بعلي، بعلي يا علي، غشى الليل ضحى كل مكاني، وسأبقى لطما وسأبقى سمعهم سمعهم وسأبقى لطما وسأبقى لطما حيث تراني، عجبا تعجب من صوتك ياني، أمم تسحق ظلما وعداء فأنادي بعلي، بعلي الله يفرجها الله يفرجها إن شاء الله بحق أمير المؤمنين. سجن الخير فلن إلى الأديب الشاعر علي جعفر القطيفي. سجن الخير فلن تبصر خيرها، أمة منكرة لله أمرا، قدموا الإفك على من كان أحرى، وبهذا ملئت ظلما وجورا، لا صلاحا لا هدى ساو، فيرى العالم إلا بعلي، بعلي علي بعلي، رسموا مقتله يوم الغدير، رسموا مقتله يوم الغدير، حرفوا الناس إلى شر سعير، حرفوا الناس إلى شر سعير، وحكى موعدهم قول الزبور قبل يوم الفصل في يوم الظهور، وكأني أبصر القائم يوم أمر نادى